يوشك على الانتهاء، وبانتهائه تبدأ محنة البيئة مع ما خلفته يد الإنسان. مادة المرج سائل غير مرغوب فيه يتخلص منه أرباب المعاصر في الوديان دون ما إدراك لخطورته. آلاف الوحدات بإقليم تاونات تقترف هذا الفعل، ما يتسبب في الإضرار بالنبات والحيوان والإنسان أيضا. وبالرغم من تواتر الحملات التحسيسية إلا أن شيئا لا يبشر بإنقاذ بيئة تاونات. روبورتاج سعاد زعتراوي ونجيب طايري. هذا السائل الذي يجري بسخاء أصبح حديث المسؤولين والمهتمين بقطاع البيئة على حد سواء، والحديث يدور بإقليم تاونات. الإقليم يتوفر على 3000 معصرة تقليدية و43 وحدة عصرية وشبه عصرية. موسم عصر الزيتون بالإقليم شارف على الانتهاء، لكن تبعات ظاهرة تولد مع كل موسم ما زالت في أوجها، ظاهرة مادة المرج المسببة للتلوث. سألنا صاحب هذه المعصرة هل يعرف مضار مادة المرج أم لا؟ حنا ما عندناش فكرة عليه، يعني كيضر ولا ما كيضرش، وفعلا ما كيضرش، يعني ما كيمشيش شي بلاصة اللي غيضر فيها شي حاجة، مثلا شجار ولا زرع ديال الناس ولا ارض ولا كذا، ما كيمشيش، لان المرج عندنا قريب، يمشي واحد المسافة قريبه ماشي بزاف، واحد 30 متر ولا 40 متر على الرحاه، يمشي في البلاد ديالنا، ما كيلوث حتى شي حاجة يعني اللي غتضر. الجهل إذن بمضار مادة المرج هو الذي جعل جميع وديان وسدود إقليم تاونات ملوثة، علما أن إقليم تاونات يتوفر على 7 سدود و5 بحيرات تلية، أو بتعبير أدق ثلث الخزان المائي للمغرب يتواجد على تراب تاونات. بالنسبة لهاد النقطة هذه بالضبط، بحال دابا مثلا سد الوحدة عنده واحد الطاقة كبيرة، يعني واحد تقريبا واحد 3 مليار و712 مليون متر مكعب، وهذا الا كان شي تاثير كيكون على المدى المتوسط، بالعكس اللي كنشوفوه بالنسبة للواد، مثلا الواد ورغاق تمت ملاحظة بموت الاسماك، نظرا لان مادة المرج كتاخذ الاكسجين اللي كيكون في الماء، وهذوك الكائنات الحية اللي تيكونوا في الماء ما كيمكن لهم كيموتوا. أمام هذا الموت المحقق لكل مكونات البيئة، السلطة الإقليمية وباقي المصالح المعنية بالإضافة إلى المجتمع المدني بتاونات حاولوا تدارك الوضع من خلال اتخاذ مجموعة من الإجراءات والتدابير بعد الاجتماعات التحسيسية مع أرباب المعاصر من أجل التقيد بالقوانين المنظمة للمجال البيئي. واللي نذكروا منها هو العدد ديال الانذارات اللي توجهت للمخالفين، واللي العدد ديالها هو 16 مخالفة، واستصدار 7 ديال قرارات الاغلاق في حق الوحدات اللي ما كتوفرش فيها الشروط الصحية والبيئيه والسلامة البيئية. لمعرفة مكونات مادة المرج وما تسببه من تلوث في البيئة، قصدنا مختبر البيوتكنولوجيا بكلية العلوم بفاس. ولا التاثير السلبي ديال المرج على البيئة، وهو ما نساوش بان المرج فيه تقريبا نسبه 3 حتى 4% ديال الزيت. donc بداك المرج اللي كنسيبوه في الواد كيجعل تلقى داك الزيت على سطح الماء، وبالتالي الاكسجين ما يمكنلوش يدخل للماء، فهمتي؟ والنباتات ولا الحيوانات كالحوت كيمكن لهم يموتوا لان ما كيوصلهمش الاكسجين الكافي باش يعيشوا. donc الا كان الانسان ولا البهائم، الانسان كيشرب منه ولا كيغتسل منه ولا البهائم كيشربوا منه، غادي يضرب الصحة ديالو. وكحل لهذه المشكلة البيئية أحدثت صهاريج لتخزين مادة المرج حتى تتبخر بفعل الشمس، حل حسب مختبر البيوتكنولوجيا ترقيعي وليس جذريا. ومباشرة من فاس تنضم إلينا رئيس.